مرحبا بنات، كيفكن؟ شو الأخبار؟ إن شاء الله تمام. وهلأ هون بدي ورجيكن حنة ضحى وميكس. عن جد أنا كنت عم أتفرج على الحنة وعجبني فستان ضحى كتير كتير عجبني. وهلأ هون بدي ورجيكن الفستان. عن جد أنا ماني مصدقة إنه وصلني نفس فستان ضحى. مين حابب يشوف الفستان يتابع الفيديو للأخير. وهون أنا لما كنت عم أتفرج على الحنة كتير كتير عجبني عن جد الفستان، ما بعرف كتير حلو، ما بتخيل إنه وصلني نفس فستان ضحى. وهلا هون أنا رح أورجيكن الفستان. عن جد شي ما بيتصدق إنه إجاني من الأردن نفس فستان ضحى. وهلا هون أنا بدي ورجيكن الفستان، وكل مين بيعجبه الفستان يكتبلي بالتعليقات وإذا حابين توصوا منه. وهون بعد ما فتحنا الكيس الهدية، هون رح أورجيكم بالأول، نشوف شو رح يطلع لنا بالأول، فستان ضحى ولا مو فستان ضحى. هون هيك بيعطين لي شال، طبعا هو بيجي معه شال، شاله عن جد كتير كتير حلو، اللون لونه سواده كتير كتير حلو. وهيك بعد ما طلعنا الشال صرت أشوفه عن جد على اللبس بيصرع كتير كتير حلو. أنا ما صدقت إنه وصلني نفس فستان ضحى، ولا والله ماني مصدقة إنه وصلني نفس الفستان. كنت عم أتفرج على الحنة وعجبني كتير وحبيت وصي منه. وهون هيك طالعت الفستان، عن جد لهلا ما عم صدق، فاتحة الكيس وعم شوف الفستان ما عم صدق إنه نفس فستان ضحى. هي بحطوه على الراس طبعا، على الجبين، فيكن تحطوه على الخصر كمان، بدي جربه أنا على الخصر، فيكن تحطوه على الخصر بتصير طبعا. عن جد كتير كتير حلو. وهدول ريبانات مكان الربطة مشان تربطوا هي القشطة اللي بتحطوها على الراس، وفيكن تحطوها على الخصر كمان. عن جد كتير حلو. وهون هيك الفستان عن جد النقشة بتجنن، الفيديو لحاله بيحكي بدون ما الواحد يحكي. عن جد الكمام كتير كتير حلوين، كتير ملبقين الشال مع الفستان، عن جد كتير حلو. وبنصح كل مين يجربه، كتير حلو. بنصحكن توصي منه وتلبسوه، اللبس بيجنن بيجنن. أنا عن جد ما صدقت إنه هيك يطلع حلو ويلبق نفس ضحى. بالتليفون مو مبين بالتصوير، بس باللبس رح يبين أحلى، رح يبين كيف الفستان حلو ولا مو حلو. عن جد بنصحكن توصوا منه، كتير رح يعجبكن. الفيديو لحاله بيحكي. عن جد النقشة على الفستان بتجنن ولا أروع من هيك. عن جد كتير عجبني وكتير كتير حلو. بنصحكن إنه توصوا من الفستان. عن جد ما صدقت كتير إنه يكون هيك حلو. هي هيك فيكن تحطوها على الخصر وفيكن تحطوها على الراس، يعني على الجبين. عن جد ولا أروع من هيك، كتير كتير عجبني وبنصح الكل يوصي منه، كتير حلو. فيكن تلبسوه بالحنة أو حفلة عنكن مثلا، هيك شي، ما بعرف، كتير كتير حلو وعجبني. اشتركوا بقناتي ولا تنسوا تفعلوا زر الجرس وتعلقولي تعليق حلو.